يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله عز وجل في آية أخرى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنة فمن نطلع سنة فليس منا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما رجل نفع استقبل بالصديق أن يتق الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام يا أيها الناس اتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات قال الله عز وجل في آية كثيرة يا أيها يا أيها الناس اتقوا الله فاتقوا الله فاتقوا الله،, الله فإن التقوى مِلَاكِ أكل إن الأمة الإسلامية التي عاشت في ظل العزة الكرامة جهورا كثيرا كانت هي مرجع الأمام والإمام الأقوام لمكانتها السامية خصصت بالروم تقشعر جنود العداء مجرد السماء واسماء معروفة حتى كانت المرة تنظم الصبيان وتقول وتخوفهم قد جاء عمر قد جاء عمر وهذا الشرف الذي يرفع اليه الانسان احتل الامة بفضل الشباب الاقوياء الذين سبقوا بالايمان ولا تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم الغيين رسول من الله سرا حتى في بهذا صدق الله Allahuekber. Eûzu billahi mineşşeytanirracim.

সালাম আপনাদের সবাইকে আপনারা সবাই আছেন আপনারা সবাই আছেন আল্লাহ সুবহানাল্লাহ আপনারা সবাই আছেন লাইভ বল লাইভ বল আপনারা সবাই আছেন